يصرفوا في المؤطرين تاعهم. قسما بالله ماني نزيد عليكم، حكموهم كاع وزادوا حكموا واحد يدير لي live في الفيسبوك، بودحكه ومش راك يسموه. الجوارين راهم يصفوا في المؤثرين تاعهم، قسما بالله العظيم. هيا مولي ليكس نزل في المطار، قالوا له روح هنايا، ما خلاوش حتى يخرج برا المطار باش حكموه ولا رسلوا له استدعاء. ما على باليش كاع هي القضية اللي يحكموه بها. راهم يصفوا فيهم. هذاك السجن عكاشة 2025 يبداو يديروا لنا منه les lives و les vlogs. عكاشة كاع راحوا ليه، وهي مداك تتلقى مع دنيا بطمة في عكاشة. هذه الجوار راهم يصفوا في المؤثرين تاعهم، قسما بالله ماني نزيد عليكم.